هالمرة صيدة كبيرة ما في حدا جنبه. يا بنت امشي معي، بدي اقعدك على الكرسي واعطيك اكلات طيبة. ما في يا عزوز يا طيبة. اطعميكي سم الهاري وبس تموتي باكلك. يا الله وين اختي شام؟ طلعت من دون اختها عبير على الحديقة. اختي شام مش عم تسوي معي الشريرة. تعي تعي شام تعي، هي خطافة شريرة. في عندي حلويات بالبيت، هلا بجيب لك. امشي بسرعة. بنت ايش رايك نروح على بيتي كمان وبطعميكي اكلات طيبة هنيك؟ وينك يا بنت؟ وينك؟ وينك يخرب بيتك؟ وين رحتي؟ ايش بدي اكل هلا؟ يقطع عمرك يا هالكرسي، روعت علي مشروع اكل كتير كبير.